السلام عليكم محبي الصيد البري. اليوم راح نتفقدوا الفخاخ هذا تاع الخيط اللي بنيناهم الشبكه. الفخاخ نصبناهم بالخيط والشبكه بعد ما البارح طاحت الشتا. اليوم مليح الحال. ما شاء الله. انا حكمنا مرقو هنايا ها في وسط الزيتون. ها وينها ما شاء الله. شتو خوتي هاي تحكم لداخل الشبكة. ها هاو الخيط، هاو الخيط، هاو الحديدة هذيك، هاو المطرق تاعنا. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. ها بعد ما سييناها هاي نجحت. ها هاتي راك نسلكو نولي ليكم الطريقة كيفاش تسلكو سهلة. تفتح الشبكة تاعك، تفتحها من الفوق لهنا. هنايا الفوق وين كاين الخية هذيك. ما كاش اللي يصور معايا ولا نوري لكم كيفاش تسلكو سهلة. دوك نسلكو نولي لكم. ها وين ما شاء الله. هاي الشبكة تاعنا، ها المطرق تاعنا. نروحو نتفقدو الفخ الثاني. مانيش نصبو بعيد من السبحة هادي. الله يبارك راه واحد المرقو تالمو طاحت الشتا البارح. اليوم خرج يصراح. البارح ثاني كاين مع العشية ما كاش اللي يجمعو الزيتون. كاين الكالم سي بور سا صراح المرقو. شوفو الفخ الثاني راني ناصبو هنايا. هادي ثاني كوقي الحكمة. اوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حكمنا زوج. هنا ثاني حكمنا مرقو. هذا الفيديو سبيسيال هذوك اللي يقول لك انت تعرف تصيد غير بالشبكة. اروح سير تيرا وتشوف الصيدة كيفاش خادمها، الا غير بالشبكة ولا باش حبيت خويا. وين بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. جامي يهرب خاوتي. هادي لو كيما حبيتها كي تطلق عليه الشبكة بالخيط جامي يهرب. كيما حبيت دير ما شاء الله ما شاء الله. يا خوتي راه مليح الحال. اليوم نروحو نجمعو شوية زيتون. ما تنساوناش خوتي لايك واشتراك. السلام عليكم خوتي. الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.